لك. هذا المكان اللي يلتقي به هذا حميد طبره. okay لا خلي نروح نجيبه. تعالي تعالي تعالي. وين رايحة؟ ترى احنا بالكفاح مو بفلوريدا. اوقف هنا وانتظر. ترى اني مو مرتك وكل شوي موقفها هيك. طيبة ترى القائد موصيني عليك. لو ما وصيت القائد كان قلت لك يلا امشي. اوقف هنا وانتظري. الله بالخير. شو تشرب؟ شاي ثقيل.